يا إخوان السلام عليكم. هذه شقة في الطابق الأول، المساحة ديالها 89 متر. هاد الدخلة ديالها. بسم الله. هاد الدخلة على يدك اليمنى كنلقاو الحمام. كنلقاو البيت الأول. الصالون. كيشوف الشارع. بيت ثاني حتى هو كيشوف الشارع. كوزينة يكيبي بلاصة الثلاجة. الفران، الفور، لاغوت، والباركو ديالها. بيت نعاس بالحمام ديالو. البلاكار ديالو. إخوان، هاد الشقة في الطابق الأول، المساحة ديالها 89 متر، كتكون من 3 البيوت: كوزينة، صالون، 2 الحمامات. الثمن ديالها كتبقى 63 مليون قابلة للتفاوض. وشكرا.